شحال واحد جيت تهضر هكذا تلف لك شغل الهضره تقلع شغل الهضره شغل تقلع. باش اسكو فهمتوا ولا؟ If you give me a dead motherfucker calling me James Lee without that collar that I need the reaper with the black hood on the set young slug with the blood red slab up and back the bodies. بون السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم بيان. انا عم بالي بلي اختفيت على غالب اختفيت مثل الخفاش هذاك اللي خلاوه الشناوي على جينا رانا قاعدين في الدار محجبين راكم تشوفوا كارثه. اليوم حنهضر لكم على كيفاش نبريباريو لرمضان. دونك كيفاش نبريباريو رمضان؟ عندنا لا ديرنيير سيمين عندنا نديرو نتبعوهم تري سامبل. هاد ديالو واش لازم نديرو؟ دونك عندنا 3 بارامتر اللي لازم نجيريهم. 3 بارامتر عندك 1 2 3. الاول هذا واش غيعطولو الميتابوليزم باش ما يتشوكاش الميتابوليزم. ما تكون انسان عادي هكذا نورمال بعد غدوه بوم ما تاكل ما تشرب حتى المغرب يتشوك يتخلع. فهمتوا؟ هذا الاول. نقول لكم كيفاش نديرو له ساهل. العفسه الدوزيام اللي هي وشنو؟ لا ديزيدراتاسيون. تنشف الجفاف، يعطوك الجفاف تولي سكوله تولي دير هكذا. Trop faible pour se relever, déshydraté, ce veau est condamné à mourir. بون ما نخلعكم ما توليش ديروا هكذا، تولي نورمال عادي. دونك لا ديزيدراتاسيون سي كوا؟ سي الكور تاعكم ينشف فيه الماء. هذا ما كان ماحش ينشف كاع الماء، مي ينشف كومام راح تصوم 15 ساعه راح تنشف باش نحرقوا لا ديزيدراتاسيون. لو تروازيام سي لي ستوك دو غليكوجين. لي غليكوجين هو وشنو؟ يبان على السكريات راكم تعرفوا في الكور تاع البنادم كيفاش يتستوكاو سو فورم دو غليكوجين. هادو كيفاش نحافظوا عليهم؟ باسكو هادوك اللي راهم الناس حاقرين ما محبين نحوهم سي او كي فون غادي لا ماس مسكولير تاعنا. دونك يا دو شوا افير. كاين زوج عفايس. كاين لي جون كي فول مانتينير لا ماس مسكولير تاعها سي فيزابل. كاين لي جون كي فول بيردر دو بوا. الحفله اللي كانوا ضاربينها بوكا ونوكا في الكونفينمون صافا يدخل اوكازيون جاك بوت. شغل ربحت في هذيك الدويره اللي تدور دك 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 شغل طحت انت في الجاك بوت بير دو بوا. هذيك اللي طيح فيها حشيتو مي سي لوكازيون انا با راتي. مي لازم تعرفوا كيفاش بور غاني دي موسكل. اوبلي كان عباد يقول لك اون بو غاني دي موسكل في رمضان. والله شوف عاود والله ما سمعتك مليح. عاود قولها له ولد عباس. عاود والله ما سمعتك. بالي باللي يطرش في الهضره الانسان هذا. هي نضحكوا كامل هي. هذه هي. دونك نبداو بالاولاني الميتابوليزم. كيفاش نديروا له الميتابوليزم باش ما يتشوكاش العفسه الاولى شنو؟ لازم نرقدو. سي دورمير سوفيزامون في لي زور تاعنا. سيتادير اون فا دورمير لا نوي chose que personne ne fait. Je pense واحد ما يدير فيها. سي دورمير لا نوي à partir de 23h. يا سيدي ديرها مينوي او موا à partir de minuit ترقد. تقعد ليش على 5 تاع الصباح ولا 4 تاع الصباح تي بونس الميتابوليزم تاعك يكون نورمال. نوض 13h à 14h تنوض معاوش سي باسكو توشيت الميتابوليزم تاعك. قلت له هكذا ايو راني نهبل فيك. سي بور سا واش لازم تاني نديرو سي فير اون اكتيفيتي فيزيك فير دو سبور. Le sport doit consulter le blague, c'est de bien manger tout en respectant les heures. Donc la dernière semaine on va changer. Qu'est-ce qu'on va faire? On va créer l'écart. On va créer un écart à partir de 14h à 20h. Je le confinement. Je regarde que j'ai le couvre-feu. Je regarde que c'est من 14h à 20h. هاد l'écart علاش نديروه؟ باسكو هاد l'écart هو صعيب في رمضان. كون نولفو ناكلو فيه بزاف هاد الوقت. يتشوك الميتابوليزم في رمضان. يكون ياكل نورمال يوصل. On va créer un écart. واش غنديرو؟ petit déjeuner bien chargé en glucides complexes. هذا je vais parler plus régime. دوكا نحكوا على الميتابوليزم كيفاش ما يتشوكاش. باش ما يتشوكاش الميتابوليزم واش نديرو؟ لي دو ديرنيي جور واش نديرو؟ نقصوا في الماء في لا كونتيتي تاع الماء باسكو حنا ندخلوا في اون ديزيدراتاسيون في رمضان. سكي لوجيك سي كو لي دو ديرنيي جور نقصوا الماء. لي دو ديرنيي جور ما نصوموش. لي دو ديرنيي جور واش نديرو؟ لي ستوك دو غليكوجين نعمروهم لازم يتعمروا. دونك سي ميتابوليزم ما يتشوكاش تري سامبل. دونك نعاودو خفيفه هيدا عمليه خفيفه عمليه ماشي عمليه. دونك نعاودوها خفيفه. الميتابوليزم كيفاش ما يتشوكاش. دونك اشوفوا عندنا سمانه لي دو ديرني جور واش نديرو؟ نقصوا في لا كونتيتي تاع الماء نزيدو في لا كونتيتي تاع لي غليسيد كومبلكس. لي غليسيد كومبلكس اللي شنو هما لو ري لي بوم دو تير لي فلوكون دافوان الشعير البطاطا الروز هذوما كاع نزيدو فيهم مالا شويه
باسكو هذوك لي ستوك دو غليكوجين يعاونونا باش نقاضيو لا ماس مسكولير تاعنا. هذه العفسه الاولى. العفسه الدوزيام نرقدو في الوقت تاعنا، نكريو لي كاب انتر 14 و 20 هذا ما كان. صوتيو لا ديزيدراتاسيون. لا ديزيدراتاسيون كيفاش نديروها؟ لا ديزيدراتاسيون سي سامبل باش ما ننشفوش. سكي لوجيك سي كنحبسو لي زاليمون ديوريتيك. شكون هما اللي بزاف نستعملوهم حنا سورتو لي زالجيريان؟ سي لو كافي اي لو تي. هذو نحبسوهم. السمانه الاخرانيه هذا ما كان. علاش ثاني سبيسيالمون لا كافيين؟ لا كافيين ديجا دو عندها ان ايفي ديوريتيك. العفسه الدوزيام عفسه ان ايفي ديوريتيك ما تخلعكمش تشوفوا هكذا، عفسه تنشف نورمال. العفسه الدوزيام سي باش ما يحكمناش هذاك المونك في رمضان تاع القهوه، راسك يوجع كي راسك يوجع في رمضان او مونك دو كافيين واش يصرى لك؟ تو فا ستريسي، كي ستريسي واش دير؟ كاين واحد الهرمون اسمه الكورتيزون، كي تخرب فيه يخرب لك فلاموس مسكولير. هذا ما كان كي تستريسي من الاخر حاب يقول كي تستريسي تاتاكي المسك. Bien nerveux, on dirait. Oh non, je ne suis pas du tout nerveux, c'est parce que j'ai bu du café, ça donne un peu la tremblote. فوالا زعما مزيان ستريسي في رمضان فاتكا. واش ثاني نشربوا بزاف الماء هاد الايام هادي. كيفاش نحبوا هادي ديزيدراتاسيون ساهله مالها، نشربوا بزاف الماء، نقصوا الماء لي ديرني جور على جال الميتابوليزم ونحبسوا تو سكي ديوريتيك. سي بون. روح لي ستوك دو غليكوجين، لي ستوك دو غليكوجين دوكا ندخلوا في الريجيم. الريجيم تاعنا ايفات كومبوزي بور لي جون نورمال اللي ما يونطرينوش وكذا فهمتوا، ما عندهمش الماس مسكولير كبيره كاع، يسحقوا 3 ربا. 3 ربا هادو شنو هما؟ يكونوا زعما واحد نقولوا ا 10 نوض ا 10 9 10. لو بتي ديجوني تاعك تاكل نورمال لي بون سورس دو غلوسيد اي تو مونج تي بون سورس دي ليبيد اللي هما الدهون، تاكل الدهون تاعك ملاح، اي لي بروتيين. لي ريسيت اللي حاطهم في لو في تاعي كاين لي بوريتش، كاين اون تو، كاين لي بوريتش، كاين لي بانكيك، كاين تقدر دير كسره تاع الشعير افيك دي زو، تقدر دير ان بول كيك. هذو كاع راني حاطهم وراني هضر عليهم وراني بيان اكسبليكي. من بعد واش نديرو؟ عندنا الفطور تاعنا تاع 12 عادي تاع 12 ولا تقدر دير حتى الوحده ونص. الوحده ونص vous allez manger le plus normalement possible une source de glucides, c'est-à-dire riz, pommes de terre, chair, etc. Une source de protéines, ça peut être soit du poulet, ou du thon, ou des œufs, ou des fibres de la salade et une cuillère à soupe d'huile d'olive. كون عندكم لو ريبا تاعكم كومبلي. من بعد تحبسوا نكريو لي كار. العشيه واش ناكلو؟ العشيه جينيرالمون ناكلو جوست دي ليغوم كسا سوا كرو ولا ils vont être cuits à la vapeur. C'est très simple, soit qu'on entame la vapeur, normalement مغليين ولا مفورين ولا هذا ما كان. Donc c'est des légumes, une source de protéines et تكون l'assimilation تاعها rapide. Par exemple, soit des œufs, le blanc تاع les œufs, soit vous pouvez manger des légumineuses ملاح, soit vous pouvez manger du thon nature de préférence, ou là vous pouvez manger le blanc de poulet. Donc ça va être ça. Donc les gens les entraînés ou les pour la masse musculaire, ils peuvent aller jusqu'à 4 voire 5 repas. Normal. Il y a que le plus normalement possible. Il faut décharger, il y a que le bac et respecter l'écart. Vous devez respecter entre chaque repas 2 heures. Partie sport. Sport ou chez eux, sport donc on est retardé. Donc les gens entraînés au sport harbi, etc. Ils sont retardés. Soit on s'entraîne à 19h, c'est battre la chie. 1 heure قبل المغرب. ولا لو ميور اللي حنا نهضروا عليه وزيد نحكي لكم اون ديتاي كي نلحقوا لا فيديو تاعو تاع رمضان كيفاش نونطرينيو. سي ما كاش تراويح هذا العام مع الكونفينمون سكي دوماج لا غالب مي جواه العشرة. علاش نونطرينيو جواه العشرة تاع العشيه؟ ديجا دو يفتح لك لابيتي. راك شفت كي تونطريني تشرب بزاف الماء. اون فا سيدغاتي لو سوار باسكو ميم سي نقولوا زعما تعرف بردي شويه بارابور واش تشرب ليسونسيال نشرب بزاف الماء ويفتح لك لابيتي باش تقدر تاكل. هاي علاش مليح لو سوا. لو بروغرام تاع رمضان راح نديرو لكم فيه كلش، كيفاش تكسر الفطار، كيفاش تكسر الفطور، كيفاش تفطر، كيفاش تاكل مور ما تونطريني، كيفاش تتسحر. On va parler de ça. Je vais faire un programme, que ça soit pour les filles et pour les garçons. ندير لكم كاع مشكل نحكي لكم ان ديتاي واش يصرى. انا فهمتكم كيفاش نديرو. عندنا لي 3 بارامتر. سي ما نشوكوش الميتابوليزم تاعنا، ما نخلوش الكور تاعنا يدخل. ونيداتاسيون، نشربوا بزاف الماء اكسترا. et préserver nos stocks de glycogène voire les augmenter. ثاني لازم تعرفوه. علاش قلت لكم الميتابوليزم باش ما يتشوكاش كي تاكلوا في لي زور تاعكم لازم تيفيتيو لو غرينيوطاج. هذوك لي 3 ريبا اللي درناهم نفوكاليزيو عليهم. شوفوا ان شاء الله لا فيديو تكون تعجبكم. Donc je vais faire des EGTV, c'est ça. Je vais faire des EGTV pendant la... Normalement c'est fini, tos.